تويز وصلنا مسار اللؤلؤ. شوفوا guys جاهز الاندومي. تخيلوا اني نسيت. الحين بلبس المارون وبيكم. تخيلوا guys اموت على هالكيكة. انزين guys كذي رديت من المدرسة. طبعا اعطي اليوم الصراحة يوم الاحد، يعني ما يحتاج اقول لكم كم، يعني 4 بالكثير 5، لان يعني ما اعرف يعني طبيعي اول يوم في الاسبوع اكيد بيكون يعني. المهم قررت هالاسبوع كامل ما ارقد، فما برقد. ولو تسألون ايش بسوي، بقعد احل واجباتي سهلة. Okay guys كذي صليت وخلاص يعني. صح. طبعا أخذت هذا. حرفيا الوقت تأخر، ولكن شاط قررت تسوي اندومي الساعة كم؟ متأخر في الليل عشان تصير شي اندومي ليلي شي في الليل. ايش دخل؟ تخيلوا طلبت 3، يعني شي 3 نبات. ترى والله مستحيل اكل 2 اصلا، بس احس يوم شي انه شو اقول لكم، يوم انا صدق في اندومي يكون عندي، ما يحتاج اطلب وانتظر، يكون جاهز يعني. فبسوي لي واحد، كل واحد يعني تخيلوا اكل 3 مثلا، يقعد ساعة لين ما يصير. طبعا جايز تقريبا فار الماي. يلا بسم الله جبت العيد، كل يوم وانا اجيب العيد، جبت العيد اكثر. شوفوا اتوقع صار كذي جاهز، مو جاهز يعني خلاص الحرارة اللي نبيها، ايش دخل؟ المهم صار مستوي. بحط له بهارات، انا بدا الشكل شوف التصوير ما يطلع. طبعا جايز انا من النوع اللي يحب الاندومي يكون بدون وايد ماي، يعني ما اعرف شلون، يعني شي ما في ماي وايد، يعني وسط شي عادي يعني. شوفوا جايز جاهز الاندومي. ليش ما بطلها عدل؟ الحين بلبس سريع وبتجهز سريع عشان عندي اختبار فبراجع له. جايز بدت تطلع الشمس. صراحة أقيم هاليوم 7. حلو، ما في يعني شي، يعني حماس شي، يعني ما أعرف أقول لكم، الأيام نفس الروتين، نفس كل شيء، كله نفس الشيء. جايز خلصنا ثاني يوم، أفضل من يوم الأحد، أفضل من أمس الصراحة. تعال قومي. دشيلة دشيلة، طق الباب، طق الباب. دشيلة يلا. أخاف أحد يطلع بس ولا أنسى، بالذات لأني خفت. جايز مستمرين في الدراسة، فباخذ الحين قاعدة أعدل دفتر إنجليزي وبعدين يصير خير. وهاي الطلعة رقم 2 نفس المكان. بسم الله يا بسم الله بسم الله، والله عندي فوبيا. بسم أخاف يعني، ما أعرف يعني، بس مو أخاف يعني. بسم الله، يلا يلا يلا. 15. اليوم كم تعطي من 10؟ 10 من 10. جو حلو؟ لا حلو ولا لا؟ Very good. وأشوفكم باكر. طبعا اليوم علينا رياضة. وصلت ثالث يوم، وصلت ثالث يوم. طبعا guys ما رقدت. تخيلوا ان انا ما رقدت مدة 3 ايام وماشية للحين على الجدول الصح. مو 3 ايام، الحين بنشوف اذا برقد لو لا. طبعا الحين صليت وباكر الحين بتشوف شنو الغدا وبس، يعني بنشوف guys شنو بنسوي. بس يا رب باكر اللي هو يوم الاربعاء والخميس يا رب ان انا اقدر ان انا اكمل ان انا فهمتوا. guys الجو يهبل زين، ادري ان الشمس واضحة، الشمس واضحة والله الشمس، بس تشوفوا الباب، تشوفوا يعني يتحرك ذا في الشمس. المهم حتى والله الهوا هوا هوا صدق هوا. أخيرا رجعت الأجواء، يعني أدري بترد يعني طبيعية مثل وترد الشمس وكذي، بس عادي. تخيلوا إني نسيت أصور لكم، حطيت لكم صورة شي، بحط لكم هذه الصورة، صورتها ما صورت بالطول، ما أدري ما صورت بالعرض، نسيت الصراحة. وكان شريت لي ماتشا نفس اللي أسويه بالضبط. هذا برنامج ما بقول اسمه، شو يسمونه اختصارا. المهم هذا برنامج، روحوا شوفوا الصور اللي قاعدة أصورها، لأن في صور قاعدة تطوفكم وفعاليات قاعدة تطوفكم، فروحوا شوفوا سريع. guys شوفوا المكان ما شاء الله، أول مرة أجي. guys شوفوا الأشجار، أموت على الأشجار. شوفوا المكان ما شاء الله. guys وصلنا مسار اللؤلؤ، مكان يهبل. guys ما في أحلى من هالمكان حاليا. أحلى guys إنه أحلى شي guys إنه ما حد موجود اليوم، ما طبيت والله ما شاء الله. طيح التلفون قاعد يتحرك. اوف بس صورة احترافية، اتوقع بحطها افتر. شوفوا هني قمر، هني الشمس، الشمس اختفت ليش؟ لا.